الفيديو اليوم راح نسوي صالون بروكهافن، ومثل ما جاي تشوفون السكين والله، وهذا الصالون مثل ما يعني اشكال وانواع. وهاي صديقتي فطومة. هسه حنروح ننتظر الناس يعني ونشوف يجون أو لا. يلا هسه أنا حاخذ صديقتي فطوم. وما فيديو تصوير. فطوم عندي تصوير. يا روحي جيبي ناس، جيبي ناس بسرعة، جيبي ناس بسرعة. راح تشتغل وياي. طبعا مثل ما تشوفون اني صار لكم مبتعدة لكم لان صار عندي مدارس تعرفون. قولي لها ابقي هنا احسن، ابقي اقول لها زيني. طبعا جايز قلت لها زيني. هسه حروح اراويكم غرفة التبديل. مو قصة اقلد، يعني اقلد من، بس اجتني فكرة وهسه حسوي اشوفكم غرفة التبديل. 1 2 3. هاي واحد يجي يختار ملابس او شي. طبعا صديقتي فاطمة هاي. شنو منو هاي؟ صراحة طبعا منشولة، بس خلينا نضيف اشياء. طبعا اللي يريد هذني يكول يكتب مسافات اكثر من مسافة، مسافات اي شي. طبعا جايز شوفوا هذا. اوكي اجتي اول زبونة، ما ادري الله يستر منها. اوكي فطومة ضبطت المحل. يعني عايزة الصالون. اوكي ما جاي يكتبون ان اكو قليل عرب. هاي فطومة. طبعا guys مثل ما جاي تشوفون ال make up اللي صرت وياه فطومة perfect. بس هاي شايفين هذه الفرشة جاي تسوي عينه وطمستها بالفرشة. يلا اذا حبيبتي تردين تبدلين لولا ماكو عرب صح؟ اوه and you pay and you and بس غير توقف SM. اوكي as you bought me hair قل لها yes. Yes اي لا غلطت yes. طبعا جايز راح استخدم المترجم. اسفة اقدر احكي. Sorry. أنا عربية. Okay. بس أنا أعرف أقرأ، بس ما أعرف أكتب. Okay، جاي يجون، بس أفتهم يعني مكسر، مكسر. يلا ما تقولولي وقت تجون. الله فطوم عاشت ايدك، راح اشوف الفيديو اكيد. فتشومة فتشومة. طبعا guys انا احب فتشومة، هي فطومة. Okay، ما حد جاي يكتب Arabic Arabic. شوف عربية عربية. طبعا أنا بدي أحكي، أنت عربية، أنت عربية. Oh my God. أنت عربية. قلها Oh my God، بس لا على حاله. أنت عربية. يلا احكي عادي، راح احكي ويا فطومة. فطومة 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 فطومة، ردي عيني فطومة فطومة، ايش دعوة؟ يلا يلا يلا، شو وقت تجي انت وسما؟ لا لا لا، شو وقت تجيني؟ جاي تفصاني. لا لا يا صاحبتي، my God صار المحل perfect. ف guys ان شاء الله عجبكم المقطع الفيديو، ولا تنسوا ال like وال share. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. انا احبكم كامل، وان شاء الله يعجبكم الفيديو الف الف مرة. واذا حابين انزل لكم فيديوهات قبل لا تخلص العطلة قولوا لي على مود انزل فيديوهات، واكتبوا بالتعليقات وارد عليكم بالتعليقات بالتلفون. اخوي هو اسمه قناة علي 313، وان شاء الله تشوفون هذا الفيديو كلكم. وبس اذا عجبكم الفيديو like واشتراك. طبعا guys انتم كثروا اللايكات على مود يعني على مود تتكثر اللايكات وتتكثر يعني نشر الفيديو، يعني نشر عام. Like واشتراك لا تنسوا. Bye، احبكم. اشتراك.